لأنه اللغة العربية هي يلي بننشأ عليها وبنتربى عليها وبنحكي فيها. بنتعجب لأنه بيكون في كتار من الأولاد الصغار بيعرفوا كذا لغة ولا يتقنوا اللغة العربية. البعض بيقول إنه لأنها صعبة، البعض الآخر بيقول لأن يمكن نحن ما بنهتم إنه نعطي اللغة العربية لأولادنا. رح نكون بلقاء مع ضحى الأسعد مديرة مركز بيت اللغة لنحكي نحن وياها أكثر عن اللغة العربية وعن تعليم اللغة العربية عبر التكنولوجيا والألعاب. أهلا وسهلا فيك ضحى. أهلا فيك، صباح شكرا. النور. صباح الخير. يعني اللغة العربية مثل ما قلنا هي اللغة الأم، هي هويتنا، هي تراثنا، هي يلي بننشأ عليها، ولكن في كتار ما بيحبوا يمكن يعطوا أولادهم اللغة العربية، أو في كتار من الأولاد بيقولوا لك اللغة العربية صعبة كتير، الفرنسي أسهل، الإنجليزي أسهل. أنتوا عم تعطوا اللغة العربية عبر التكنولوجيا والألعاب، وشغلكم منه مختصر على مؤسسة واحدة، عم بتجولوا بلبنان وبالخارج. خبرينا أكثر عن الفكرة. مركز بيت اللغة هو مركز نشأ نتيجة العوامل والأسباب اللي حضرتك ذكرتيها كمان، لأنه اللغة العربية أصبحت نوعا ما مهدورة أو عم تموت للأسف بين طلابنا وبين أبنائنا، وحتى الأهل ما عم يشجعوا أبدا أبنائهم على تعلم اللغة العربية، عم يفضلوا يمكن يتجهوا على لغات أخرى، عم يحبوا يمكن يتباهوا هن بيتحدثوا لغات أخرى. هذا الأمر نتج سلبيا على مجتمعنا، وحتى مفتاح الفكر وهويتنا ولغتنا الأصلية أصبحت مهمشة. لذلك نشأ بيت اللغة، ونشأ على أيدي مجموعة عديدة من الأشخاص الغيورين على اللغة العربية واللي بيحبوها واللي بيدافعوا عنها، ليس فقط من الناحية النظرية ولكن أيضا من الناحية التطبيقية. نحن بنحضر برامج، بنصمم برامج للغة العربية لحتى تتوافق مع العصر وتواكب العصر، وحتى كل التلاميذ يستمتعوا بتعلم هذه اللغة. نحن هون عم نحكي من أي عمر؟ هي من العمر تقريبا 5 ل 12 سنة، يعني عم نحكي تحديدا من الصف الأساسي الأول إلى الأساسي السادس. حتى هناك أيضا برنامج لتطوير اللغة العربية لغير الناطقين بها، هناك مستويات أيضا، مستوى أول ثاني وثالث. إذا نحن عم ننشر اللغة العربية، عم نحاول نبرهن أن اللغة العربية هي لغة جميلة وما ماتت، وهي لغة حياة وفرح بعكس ما هي ينظر إليها. يعني الكل بيتباهى أنه هن بيتعرفوا أو بيعرفوا لغات أجنبية كثيرة، ولكن بيرفضوا حتى بيتباهوا أنه هن ما بيعرفوا اللغة العربية. وهذا امر له تداعيات وله عكسيته. يعني اذا بدك اللي بيعرف لغه عربيه واذا نفكر فيها مضبوط هي لغه الفكر ومفتاح الفكر، واللي بيعرف فعلا ويتقن اللغه العربيه هو من الاشخاص اللي يعتبر مثقف بالحياه، لانه اللغه العربيه فيها ثروه مفردات هائله وثروه تعابير كبيره جدا غير لغات ما عندهم اياها. فاللي بيتقنها مضبوط اذا هو ببرهن انه عنده ثقافه هائله وشاسعه. يعني الكبير جبران خليل جبران هلا يعني بيقدر القول على ذهني كان يقول انه مهما تعلمنا لغات ما بنقدر نعبر قد ما بنعبر باللغه العربيه، قد ما عندها مصطلحات غنيه، وفعلا اللي بيتعلم اللغه العربيه بيعشقها، بينغرم فيها، بصير بده يعرف اكثر، بصير يفوت باعماقها اكثر، بده يغوص بدهاليزها اكثر واكثر. صحيح. اللغه العربيه اذا بدك كل كلمه لها مفرداتها الشاسعه والغنيه وما بتخطر على بالك. يعني اذا رحتي على القاموس وفتي وشفتي واطلعتي بتتفاجئي بعدد الكم الهائل من الكلمات الموجوده. لذلك اللغه العربيه حاولنا نبسطها قدر الامكان اكثر ما يمكن بتخوف العالم، بسطناها بطريقه جديده جدا، حاولنا نفوت الى قلب الطالب اكثر بهذه المرحله، وايضا لجأنا الى هذه المرحله قصدا اذا بدك لحتى نزرع فيه حب اللغه، لانه هي المرحله الاساسيه، هي المرحله المثاليه لغرس المعلومات فيه والتاثير على الطالب ونجعله يحب شيء معين. فكيف اذا كانت لغته بحد ذاتها؟ اكيد. ضحى في صور حضرنا اياهم المخرج، رح ننتقل لنشوفهم سوا وبنعلق عليهم تباعا. هذا هو موقع أصحابنا. موقع أصحابنا هو المنتج اللي نحن أصدرناه لتحبيب التلميذ باللغة العربية عبر التكنولوجيا وعبر مواكبة العصر. هي بوابة جديدة إلى عالم اللغة العربية بيدخل إليها عبر التلميذ لحتى يدرس منهج اللغة العربية اللي بتفرضه الدولة أو البلد المعين. وطبعا مع الإشارة أنه الموقع هو بيروح على البلاد العربية أيضا، وحتى بلاد أي مدرسة بالعالم نطلع على منهج اللغة العربية اللي فرضته الوزارة عليها، وطبعا بنصمم على أساسه. هيدي صفحة التلميذ مثلا، بيدخل إلى صفحته وبينتقل من مرحلة إلى أخرى وبيكون عم بيحل التطبيقات والتمرينات الموجودة. يعني مثلا بالمرحلة الأولى بالليفل 1 إذا شايفين بالمستوى الأول بيكون هناك دروس قواعد وإملاء وفهم نص، بالإضافة إلى ألعاب ترفيهية تربوية إلى علاقة بالدرس. وطبعا على اليمين بنشوف نشاطات منوعة ومعلومات عامة
أيضا هي بتعزز الثقافة باللغة العربية تحت مظلة اللغة العربية. إذا هناك تنافس، مثلا هيدي للصف الأساسي الأول ابتدائي، بيتعرفوا على الحروف طبعا حسب المنهج، بيتعرفوا على الحروف بشكل عام، على الاستفهام والتعجب، هيدا طبعا بعد ما بالمستوى الخامس حسب ما بنشوف فوق. وطبعا شخصية الموقع هي بترافقهم بكل مستوى من مستوى إلى آخر. فطبعا إذا بننتقل أكثر وبنشوف نوع التطبيقات الموجودة عندنا 150 تطبيق له علاقة باللغة العربية، يعني قواعد وإملاء وفهم نص، وعندنا حوالي أيضا 150 لعبة ترفيهية مثل هي السفينة اللي تحت اللي لها علاقة أيضا بالقواعد. يعني هيدي مثلا السفينة لها علاقة بدرس الجار والمجرور، بيطبقوها بالصف، بيقدروا يستمتعوا بالصف وبحل التطبيقات الموجودة. بعد ما تنهي المعلمة شرح الدرس فيهم مع بعض كلياتهم، وهون نحن عم نلمسها بالصفوف، عم نشوف قد ايه فعلا عم يكون في استمتاع هائل بعد شرح الدرس. وايضا بالمنزل فيهم ايضا يستمتعوا بالمعلومات العامه اللي لها علاقه ايضا باللغه العربيه، طبعا كله تحت مظله اللغه العربيه. مثلا عندنا الهوايات، عندنا الرسم، الطبخ، وطبعا بيقدروا يستمعوا الى مخارج الحروف والى الالقاء باللغه العربيه لحتى تقدر القراءه تتحسن عندهم نوعا ما. يعني نحن عم نقول هون عم بنبسط اللغه العربيه قد عقليه الولد، او عم ناخده عم نسحبه لعنا ليتعلم اللغه العربيه بتكنولوجيا بسيطه وبالعاب بتخلي هاللغه تفوت سريعا بدون ما يتعذب. بتعرفي عم نلمس التاثير الايجابي فعلا بالصفوف، عم يحبوا بعد، يعني يمكن عم ينطروا هذا الموضوع، عم يقولوا اصحابنا وين اولا ليتنافسوا بين بعضهم. الهدف الرئيسي الان انه اصبحوا يتنافسوا ويحرزوا نقاط اضافيه لهم، بس ما بيعرفوا يدركوا انه هن عم يدرسوا بالفعل. يعني هذه هي الجميل بالموضوع. حتى ايضا هناك خانه المدير الصغير اللي طبعا انفتح على الحياه، وبنبرهن انه التعلم ايضا بيكمن خارج مقاعد الدراسيه، فبنفرجيهم على الحياه وقد ايه عم يتعبوا اهلنا بلقاء تامين لقمه العيش، عم نعرف قيمه المال. بس طبعا هناك سيف ذو حدين، ما بدنا نجعلهم ماديين، ولكن عم نطلعهم على الحياه وعم نخليهم يكتشفوا الحياه ضمن الالعاب وضمن اللغه العربيه. مثلا هون كيف يديروا مطعم، بنشتغل على الذاكره، بنشتغل على الابداع، على الخيال، عملات البلاد العربيه. حتى ايضا هناك نافذه على انه كيف يستثمروا وقتهم بالعطله الصيفيه. ما بقى فيهم بقى يكونوا يتجروا او يملوا يقولوا لاهلهم ما عندنا شيء ظهرونا. مضبوط، بالفعل هناك ايضا خانه شو ما بدهم بيقدروا يشتغلوا. طبعا للقصص حصه كبيره جدا. هناك قصص بيقدروا بالعطلة الصيفية يقرأوها ويحلوا التطبيقات أيضا والأسئلة اللي متعلقة بالقصص، ومعظم المدارس عم تستخدمها كقصص فروض منزلية أو فروض صيفية. يعني فبالصيف بيقدروا يستفيدوا من القصص، وبالشتاء بيقدروا يستفيدوا من التطبيقات الموجودة. وهناك أيضا حصة لأهم الشخصيات العربية. نذكر أنه أهم الشخصيات العربية ما بتقتصر فقط على الشعراء والكتاب، ولكن أيضا بيشملوا طلابنا وأبنائنا يلي هن أنجزوا إنجازات مهمة وهائلة، ونحن بيشرفنا أن نحطهم ضمن أهم الشخصيات العربية قرب جبران وقرب ميخائيل نعيمة وقرب آلاف الشعراء، لأنه نحن بدنا نعزز الثقة بقلب التلميذ وبدنا ندفشه نحو الأمام لحتى يبرز ويآمن بنفسه أكثر وأكثر. قد ايه خليني أقول قصرتوا المسافات؟ قد ايه جذبتوا لكم الطالب يلي يمكن بالباك جراوند تبع راسه اهله حاطين له انه اخر همك اللغه العربيه، هلا شد لي على الفرنسي وعلى الانجليزي لتبرع بالمدرسه، لان عن جد اوقات بنسمع الاهل هيك بيقولوا لاولادهم، او انا ما بحكيها الا فرنسي، او انا ما بحكي الا انجليزي ليطلع قوي، وبيتباهوا بهالموضوع وبيتباهوا بهذا الموضوع. كيف انتم قصرتوا المسافات بين هاللغه يلي تعتبر حجر اساس عنا ويلي كتار بيعتبروها صعبه، وبين التلميذ يلي بعمر صغير نسبيا بيقدر ياخذ اكثر من لغه وبيقدر يبرع باكثر من لغه وبيقدر يكون قد وقدود من هو صغير؟ يعني ما بدنا ننطره لبلش يطلع صفوف ويلاقي اللغه العربيه صعبه والاعراب ما عم بفهم شيء، بتبلشوا تعطوها رساله من هو صغير. صحيح، لانه التلميذ يعتبر مثل نبته، مثل اسفنجه بتتسرب له المعلومات وبيقدر تلقائيا يستفيد منها ويبرع للمستقبل. نحن ساعدنا كثير بتحسين وتقريب المسافات بين اللغه العربيه وبين التلميذ. كان قبل التلميذ يفوت على الصف قبل ب5 دقائق يتباهى انه هو دارس الامتحان قبل ب5 دقائق، او طبعا بيقول انا ما درست شيء. يعني في حب التباهي بالموضوع، وحتى الاهل ما بيركزوا وما بيلحقوا ابنهم اذا تعلم او درس لامتحان اللغه العربيه الا نادرا. انا ما بدي اعمم كمان. صحيح. فبالمجمل هناك مراجعه كبيره بالصف
باستخدام الموقع. وهناك أيضا مراجعة بالبيت، يعني المعلمة من بيتها أو من صفها فيها تشوف شو اشتغلوا الأولاد أو التلاميذ بقلب بيتهم داخل بيتهم. لذلك هناك تراكينج سيستم، نحن بنقدر نشوف لما تفرض المعلمة فرض منزلي فيها تتأكد مع العلامات مع النقاط قد ايه أحرز التلميذ علامات، قد ايه استثمر وقته بحل هذا التمرين مقارنة مع أصحابه وأترابه. يعني فيها تشوف هي تقريبا نسبة الضعف وين تكمن عند التلميذ وبتقدر تلاحقه. وطبعا شهد هذا الموقف نجاحات كثير كبيرة بالمدارس. شافت الضعف يمكن بتلميذ معين عنده ضعف بالقواعد، تلميذ آخر عنده ضعف بالهمزة والإملاء، تلميذ آخر بالقراءة. إذا واكبتهم، شفنا عبر التراكينج سيستم الموجود عندنا وين الضعف بيكمن عند التلميذ. هيدي من ناحية. من ناحية أخرى أيضا هناك تجاوب بالبيت، يعني احنا في عنا حسب ايضا التراكينج سيستم الموجود عندنا بنلاقي هناك ايضا في نافذه اسمها السوشيال ميديا، سوشيال ميديا تربويه. نحن من خلالها بنقدر نراقب التلميذ شو عم يكتب، شو عم يتفاعل، لانه بيقدر يعمل بوستينج. انا حاستخدم كلمات لها علاقه بالتكنولوجيا اللي هي البوستينج واللايك، هدول كلهم التلميذ عم يتفاعل فيهم بالموقع. وايضا حتى احيانا للساعه 11:30 بالليل بنلاقي التلاميذ عم يعملوا بوستينج لعبارات وتطبيقات موجوده عندهم. ضحى، قلتي لي انه انتم بلبنان وخارج لبنان. نعم. كيف تطورتوا لبرا، وقد ايه بالبلدان العربيه المجاوره بهمهم هيدا الامر، او اذا بدك يمكن حاطينه اولويه ضمن عده اهتمامات تعتبر الاولويه بالنسبه لهم؟ هلا البلاد الاخرى عندهم وسائل تكنولوجيه لها علاقه باللغه الانجليزيه، بالرياضيات، بالعلوم. حتى ايضا بلبنان عم نحكي، ما عم نوقف بس على البلاد الاخرى العربيه، ولكن في نقص بماده اللغه العربيه ودمجها بالتكنولوجيا. وطبعا لما انتشرت فكره اصحابنا الموقع صار هناك طلب للموقع من قبل مدارس بدول العربيه. وحتى ايضا المفاجاه كان في طلب كبير من دول امريكا وبرازيل واستراليا. يعني حتى تفاجئنا قد ايه اللغه العربيه عم تنتشر عالميا. حتى ايضا باليابان هناك معاهد ومراكز بتعلم اللغه العربيه. يعني تخيل لاي درجه اللغه العربيه مهمه جدا. بالسابق كانت تحتل هذه اللغه المرحله الثالثه، يعني بين اول 3 لغات عالمية نجاحا بالعالم. الآن تراجعت للأسف، ويمكن وصلت للمرحلة السادسة. بتخيل حتى عم توصل يمكن للمرحلة التاسعة، عم تتراجع لورا. هذا الأمر للأسف صار عم ينتشر. قد مرض اللغة صار معدي يعني بالنهاية، وقد حتى أبنائها ما عم يحبوا يتحدثوها. فشوف الأجنبي كيف عم يقدرها وعم يحبها. وحتى يمكن كمان الموقع ربح بأفضل إدارة أعمال نسائية بالسويد. حتى فتنا على السويد أيضا وشجعونا من خلال أيضا اللغة العربية وتعزيزها. فهذا الأمر أصبح مطلوب بالبلاد العربية، وأصبح ينتشر بالبلاد العربية، لأنه بالنسبة لهم اللغة العربية والتكنولوجيا أصبحت حاجة عندهم بالمدارس. وأصبحت يعني مثلا دائما بيجينا إيميلات، هل يا ترى فينا نجربه نشوفه؟ ولما يجربوه بيقدروا يحسوا بالفرق، وقد عم يحسوا بيلاقوا نتيجة بين طلابهم. ليه برأيك دائما في تباهي إنه نحن ما بنعرف لغة عربية؟ بدل ما نزعل أو نخجل إنه نحن ما بنعرف لغتنا، في تباهي إنه أنا ما بعرف لغة عربية وسوري بحكي نص حديثي إنجليزي ونص حديثي فرنسي، مرق لي كم كلمة عربي. ففي تباهي إنه كأنه دايما الأجنبي هو الأفضل بكل شيء حتى باللغة. يعني بتعرفي إذا بدنا نحكي سوسيولوجي أو بدنا نحكي علم نفس، أيضا العربي أو اللبناني كمان بالأخص عنده يمكن عقدة نقص مقارنة مع الغرب. الغرب حقق إنجازات عديدة وهائلة ويفتخر بها. العربي واللبناني بعده لهلأ بيتغنى بالأمجاد وبيتغنى بالماضي، فاستند على نجاحات الماضي لحتى يقدر يبرز الآن. فأنا دايما بركز وبقول طب الآن شو عم تقدموا، شو عم تحكوا، شو هي نجاحاتنا. لذلك إذا انطلقنا من هون بيقدر ينطلق عبر لغته، عبر هويته، عبر تحقيق ذاته إلى النجاحات اللي لازم يفتخر فيها. فلما يحقق النجاح المطلوب طبعا بده يتباهى بلغته، بيتباهى بحاله، بكيانه، بكلامه، بثقته، كيف عم يبرز هو قدام الآخر، كيف عم يحكي، كيف عم تبين صورته قدام الآخر. بما أنه ما في نجاحات هائلة حققها لبنان أو حققته البلاد العربية مقارنة بالغرب، أنا عم بحكي مقارنة بالغرب، طبعا ما حيحس العربي أنه هو عنده قيمة ذاتية إن كانت باللغة أو إن كانت بالأفعال اللي حققها على مستوى عالمي. من هون انطلقت الفكرة أنه هي، لأنه نقول اللغة هي مفتاح الفكر، هي الهوية الذاتية، هي كيف أنت بتبرزي للآخر. لما تكوني أنت يمكن، أو لما الآخر يحس أنه هو
اقل شأنا من غيره، اكيد حيحس انه لغته حتكون اقل شأنا. نعم. ضحى الأسعد مديرة مركز بيت اللغة، أنا بدي أشكر حضورك معنا ضحى. فعلا هالطريقة وهالأسلوب هن كفيلين أنه يوصلوا لغتنا